صافي تهنيتو حتى جبتوه. ما كانش كيصحاب لنا ان الدم المغربي رخيص لهاد الدرجة عند بعض شي وحدين محسوبين انهم مغاربة. خونا اسامة اسمح لنا، اللي علينا درناه، حيدنا علينا اللومه وحيدنا علينا الذنب. طالبنا باش واحد الكلب ما يطلعش la scène وهذا الكلب ما يدخلش المملكة المغربية بعد ما اعتدى على بعض الفنانين المغاربة لفظيا. ولكن عندنا واحد الشياته، واحد اللحاسه، واحد الاستغلاليين داروا ما بغاو. المشكلة خرج بالفيديو يستفز المغاربة، جزائري وسط المملكة المغربية يستفز المغاربة. قال لك قلت لي ما غيجي حتى شي واحد، ها هما جاو وهما بداو هاو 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 كينبحوا، وليتو بحال السيرك. هذا القائد وانتم الكلاب ديالو، انه يصوركم هكا وانتم اللور هازين البيلات زعما عندنا التليفونات وجايين نصوروا وموتوا يا المغاربة بالسم. الشياته واللحاسه والعقده الاجنبي ما عمرها غتحيد، ما عمر العقدة الاجنبي غتحيد المملكة المغربية، لان كنفضلوا البراني على ود البلاد. هذه معروفة عندنا باش نكونوا صريحين، واللي بغى يهضر يهضر، اللي بغى يضحك يضحك. اسامة سمح لنا خويا، خوتنا اللي ماتوا في السعيديه حتى هما سمحوا لنا خوتنا، درنا اللي علينا. ولكن بعض الكلاب المروضه من طرف لا حول ولا قوة الا بالله، معينا غير نقولوا حاجة وحده، حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي كان سبب. كتبيعوا الدم د ولادكم وتبيعوا الدم ديال خوتكم فابور. صاحبي شحال عطيتوه كاع، شحال عطيتوه كاع، شحال عطيتوه كاع، شحال ربحتو معاه كاع. واخا تربحوا داك الشيء كامل ودوك الكلاب اللي دخلوا يتفرجوا كاملين، ما غتجمعش قطرة ديال الدم من الشهداء ديال السعيديه اللي قتلهم النظام ديال هذا الكلب هذا. ولكن ماشي مشكل، العقدة البرانيه عمرها تحيد من عندنا للاسف. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. يا المروكي غطني غطني، parce que كنت حاسب تما كي قلتو ما تروحوش وما تتفرجوش عبد القادر secteur وبدل ال secteur، تعقل الفيديو اللي درتها وجا وداركم فيديو قالكم ما كان حتى واحد، ومن بعد بين كاع هذاك الشعب. انا لو كان جيت في بلاصة عبد القادر ما نجيش لعندكم، ما نجي لعندكم، ما نضحككم وما نسحقش كاع دراهمكم. بصح جا نستعرف غير بشبيلال، شبيلال واه قلت له ما تجيش، ناض دار فيديو قالكم ما نجيش، ما كان له نجي لعندكم انا، ما الرزق على الله. هادو راهم بدراهمهم، كي عبد القادر ال secteur كي شبيلال عندهم الدراهم، عندهم العط. سمحت عرضوه جا ضحك الشعب المروكي، راه شوية مغبون ما عيتش، قالوا له ما تعيتش راك تعرف الجفاف راه خاصكم شوية ما ها شوية جاي يضحك يدير لكم l'ambiance. بصح اسمع يا المروكي، طول ودنيك. DJ Hmida, franco-marocain filmé dans un état second, pouvant pas assurer son concert à Genève. شفت الفرق ما بين الجزائريين وتاوعكم؟ تاوع تاعكم هذا يضرب في البوفة، حالته حالة، طايح مور. وغادي ندير لك حتى الفيديو. وهذيك وبلادي.com c'est marocain c'est pas algérien. سمحت نوض تعاير الجزائريين تاعك هكا داير حالتك هكا دايرة، لو كان ماشي social media ما تكزيستاش. نوضو تعايروا في الجزائريين، ضيقناها لكم لهن، راكم لهن لهن. تايا كاش نهار غادي تموت كيما هذاك اللي كان يعاير في الشهادة، كان يضل يسب في الشهادة وشرى راح في امازون ولا ما نعرف، دار واحد الحالة في التيك توك وقعد يسب حتى قالوا لها دايما الله في ملكه. انت غادي يصرالك كيفه parce que راهي مضيقت لك. انا ما غادي لا نسبك لا والو، انا باش نسب ما نسبكش، بصح درت هذا الفيديو باش نبين لكم اولا تاوحكم شي يسواو، وثانيا هاد المراركه اللي راهم يجوا في يوتيوب وفي تيك توك ويقولوا راكي ديري في الفتنة، باش نبين لهم بلي راني نرد عليكم، راني نرد على هاد مساخيط الوالدين كما تقولوا نتوما. شوف مليحة، شوفها مليح. وخت اخرى ما تزيدش تهضر على الجزائريين، هضر على شراه صاري في المروك. الناس اللي ما راهيش لاقيه تاكل، الناس راهم ساكنين في الزنقة، اللي راهي في الطريق تولد parce que ما يدخلوهاش السبيطار، ما عندهاش باش تخلص. هادي هضر عليها، هادو هضر عليهم. بصح الجزائري ما تهضرش عليك، الجزائري راهو بعيد عليك، سمحت، راه قدام وانت راك موراه تنبح كي الكلب. شفت هذاك الكلب دابا انت راك كيفاه. شوف مليح هاد الفيديو وخط اخرى غلق فمك. شوف المروكي، شوف شوف باش معمر راسه. 500 euros. C'est toi qui as écrit, non? Qu'est-ce que je vais payer? On vous rembourse le billet, plus l'hôtel. Pas de problème. Donne-moi la facture de l'hôtel, s'il te plaît, mon frère. Ça fait 800, je vais chercher la facture là. Il n'y a pas de problème. Tu me passes ton passeport, je vais mettre ton nom en bas. Comme ça, je Il y a suis pas de problème. Ça, je suis On va pas pas essayer. responsable de toute la merde. T'es que ça responsable de fait. rien, t'es pas responsable de la merde des gens, frérot. Je te le dis encore. Si moi j'ai fait une merde, c'est moi qui la paye. Vas-y, monte. Frère, on est multimillionnaires, je crois qu'on va. Regarde si t'as reçu déjà. Passe-moi ton passeport. Comme ça,